السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وبألف خير ورمضان كريم علينا وعليكم باش ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والعافية وطول العمر. اليوم جيت باش نوريكم واحد لابليكاسيون يعني خطيرة ديال المونتاج غير باغ تليفون، يعني ما تحتاجوا لا بيسي لا حتى شي حاجة. اهم نقطة في هذا الشيء باش نانستالي هاد لابليكاسيون انني ما خصنيش ندخل البلاي ستور، لانها كاينه اختها في بلاي ستور، ولكن الديفو اللي فيها انها كتطلع لنا الاسم او الاشهار ديال لابليكاسيون. لهذا اول خطوه خصني نديرها انني نمشي لجوجل كروم، ندخل جوجل كروم ونانستالي لابليكاسيون ديال اب تويد. تكتب اب تواد على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. من بعد كنمشي الابليكاسيون بحال هكا. دابا حيت انا سد الكونيكسيون كنمشي لابليكاسيون وكندير غوشيرشي وكنكتب كين ماستر برو، يعني لهاد الشكل هذا. ابخي كطلع لي لابليكاسيون هي ديجا انستالي عندي على هاد الشكل هذا كيف كتشوفوا، يعني كين ماستر دياموند. الوغ تندخل لابليكاسيون ملي كتانستالا كتفتح على هاد الشكل هذا. لابليكاسيون ديجا كيكونوا عندي فيها دي بروجي ديجا خدمنا بهم، يعني كيبقاو في الميموار ديالها. الوغ اول حاجه بغيت نصايب فيديو جديد كنبرك على هاد بلس كتعطيني اسيستون دو بروجي، و ابري كتعطيني بروجي فيد. الا كان ديجا لو بروجي عندي في لا ميموار يعني كنبرك على اسيستون دو بروجي. بغيت نصايب واحد جديد كنبرك على بروجي فيد بهذا الشكل هذا. الوغ كيعطيني هكا. الوغ اول حاجه بالنسبه لي بروف وهذا اللي بغا يصايبوا فيديوهات تعليميه، سورتو لي نيفو الصغار لي نيفو الكبار، يعني اي نيفو بغاو، كنمشي لهاد نافيغاسيون ميديا كنختار لاغيير بلون. ها هو كنختار مثلا باغ اكزومبل الابيض، يعني من بعد عندكم نتوما الاختيار، انا غير عطيتكم غير اكزومبل. فوالا هزيت هاد لاغيير بلون بلون. انا كنبدا نتحكم في هاد لاغيير بلون ديالي على حسب المده اللي بغيت، يعني كنبدا نجبدو من هنايا بحال هكا، وديما كنبرك على سيليكسيوني على هاد الرمز هذاك. ابري بغيت نزيد صوره مثلا كنمشي لهاد كوش اللي عندي هنايا وكنمشي لميديا. لي ميديا كنهز ليماج من اي دوسي بغيت، يعني ديجا تيكونوا عندي لي دوسي اللي في لي سكرين شات، يعني لي كابتور ديكرون اللي كيكونوا عندي من الفيسبوك، اللي كيكونوا عندي لي زيماج ديال الواتساب، لي فيديو ديال الواتساب، اي حاجه. حنا غادي نجربوا غادي نهزو اون ايماج اللي ديجا متيليشارجي عندنا. الوغ هنا كيعطونا لي زيماج. باغ اكزومبل غنهز هادي. الوغ كندير ليها هنا، بغيت نكبرها كنولي نتحكم في هذيك، هي عطاتني هنا لا بوند ديال ليماج كنولي نتحكم فيها. بغيت نكبرها، بغيت نصغرها، بغيت نديرها على حساب ليكرون، بغيت نصغرها هنا نديها على اليمين، نديها على اليسار، نجيبها الوسط، نهبطها لتحت، يعني فين ما بغيت. الوغ مفهوم هنا دابا انا كبرتها على حساب الكادر كله. ابري بغيت نزيد مثلا كتبه. الوغ توجور تنبرك على سيليكسيوني كنمشي ديما لكوش. هاد كوش كتعطيني شنو بغيت. هنا اكريتور يعني كندير لي كادر، هاهما لي كادر. ممكن ندير كادر خاوي، كادر كيكون ملون. الوغ كادر خاوي باغ اكزومبل كنبرك على هذا. فوالا كنطراسي هاهو، يعني كبير صغير قد على حساب لاطاي اللي بغيت انايا. كنت بغيت نمسح هذا، الوغ كنكليكي على لا بوند ديالو وكندير برك نمشي لا بوبيل. بغيت نزيد تكست نص كيف ما كان، العربيه الفرنسي اللي بغيت، كنمشي لهاد التي تكست وكنشرح في الكتابه ديال النص ديالي، مثلا السلام عليكم. كنبرك على اوكي من بعد ما درت النص ديالي. الوغ كنبدا عندي هنا واحد دو فلاش، هذا كنكبر بيه ولا كنصغر بيه، يعني كنلعب بيه على لاطاي ديال التكست ديالي.
هاد لا فلاش على حسب بغيت نقلب الاتجاه، يعني نديرها فين ما بغيت انايا الاتجاه ديالها، يعني تنبدا نلعب هادوك الاسهم. ممكن نغير اللون ديال هاد لو تكست ديالي، كنمشي لهذا هاد الدائره هنايا كتعطيني لي كولور اللي بغيت انايا. ندير النص ديالي مثلا على هاد الشكل، بغيت ندير الاحمر مثلا، ها هي بغيت نبدل شي لون اخر، يعني كيف ما بغيت انايا. تيعطيوني حتى لي تيب ديكريتور، يعني ممكن نغير الخط كيف ما بغيت، نديرو على هاد الشكل، نديرو على هاد الشكل، يعني كيف ما بغيت انايا نديرو هكا. يعني انا كنختار النوعيه ديال الكتابه ديالي. ابخي بغيت ندير مثلا تحركات لهاد اللص، كنمشي لهاد انيماسيون اون 30، عندي بزاف ديال لي تيب. فوندو عندنا بوب، يعني كيولي يبان بهذا الشكل. غليسي فيغ لو droit vers la droite pardon glisser vers la gauche. كنمشي لهاد vers le haut، كنمشي vers le bas، يعني تيعطيني اي حاجه انا بغيتها. بزاف ديال يعني اي حاجه بغيت نغيرها في النص كنبرك توجور على لا بوند ديالو وكنمشي. تعطيني تاني تحركات اخرين، ممكن بهذه الطريقه ممكن بهذه الطريقه، يعني فيه شي حوايج زوينين بزاف اللي ممكن نخدمهم كاملين بهاد لابليكاسيون هادي. الوغ تنبرك على لا بوند، توجور سيليكسيوني. بغيت نزيد ايماج اخرى، الوغ كنبرك على هاد بلاي، نخليه حتى تيدوز تتكمل. فوالا تندير بوز في البلاصه فين بغيت نزيد ليماج اخرى. كنمشي تاني الكوش وكندير ميديا، كنمشي توجور داونلود الدوسيي ديال التيليشارجمون. باغ اكزومبل بغيت نزيد هاد ليماج هادي، الوغ توجور قلنا كنلعبوا على حساب لا طاي ديال ليماج. لا ميم شوز، يعني تنزيد تاني من تكست مثلا bonjour pardon bonjour par exemple. alors كنديروا ليها l'animation كيف ما بغينا. après بغيت نزيد اوديو، يعني ديجا عندي في التليفون كنمشي لهاد اوديو اللي كتشوفوا هنا، وكنمشي لا ميموار ديالي ديال لي زوديو، نمشي للدوسيي ونختار الاوديو اللي بغيت من لو دوسيي اللي عندي في التليفون. بغيت واتساب كنمشي لواتساب، بغيت البلوتوث لي دوسيي لي زوديو لي دوزت بالبلوتوث كنمشي ليهم. باغ اكزومبل عندي هاد ميوزيك دوس ليبر دو دروا، بغيت نزيد هادي. قبل ما نزيدها ممكن انني نجربها نشوف واش هذا نيت لوديو اللي بغيت نختار. الوغ كنبرك على بلاي، فوالا. الوغ يعني تاكدت من هذا كندير بلس و توجور سيليكسيوني. اشنو بدنا نعاودو، كنمشيو للاوديو، كنختار لو دوسي اللي بغيت، الاوديو مثلا اللي بغيت تنتاكد منه. ابري كنبرك على بلس وكان توجور كندير سيليكسيوني. ها هو دابا تزاد عندي الاوديو، غادي تسمعوا دابا فاش نبرك على بلاي، يعني خدام الاوديو مع لا ميوزيك كنسمع. بغيت نزيد الصوت ديالي، يعني التسجيل ديالي، كنبرك على فوا وديماغي وكنبدا. انا نعطيكم اكزامبل. Bonjour, j'espère que vous allez bien. ملي كنكمل كنبرك على اريتي و توجور ما خصنيش ننسى سيليكسيوني. الوغ كنرجع باش نتاكد، فوالا. الوغ هاد لابليكاسيون ممكن ندير بها فيديوهات ديالي، يعني من الابتكار ديالي وانا اللي مصايبهم بكل سهوله وبكل شيء. منين نكمل لو بروجي ديالي يعني كملته كنمشي. الوغ من تما بحال بغيت نخرج، هزيت لو بروجي ديالي باغ اكزومبل هو هذا. الوغ بغيت باش نديه لا غاليري ديال لي فوتو ديال لي فيديو، كندير بارطاجي enregistrer la vidéo sur la galerie. تعطوني هنا لي كاليتي اللي بغيتو بكاليتي كاليتي فابل، بغيتو بكاليتي موين، بو ديفينيسيون، فول اتش دي، فول اتش دي الاخرى، بغيتو بكاليتي مزيانه
مثلا انا كنختار هاد فول اتش دي الوغ كيبدا لا فيديو ديالي تيتاكسبورطا باش يمشي لا غالري، كنتسناه حتى تتكمل ليكسبورطاسيون ديالو. ابري كنلقى في لا غالري موجود، وممكن ابري هاد لا فيديو نصيفطها لاشين يوتيوب ديالي، ممكن انني نخدم بها مع لي زيليف ديالي، اي بروجي ديالي في اي فيديو ممكن نديرو. الوغ تنتمنى انكم استفدتوا من هاد لا فيديو، ورمضان كريم، وكل عام وانتم بألف خير.